ب 16 أيلول سنة 82 تحركت قوة مؤلفة من 150 مسلح كانت متمركزة بمطار بيروت باتجاه منطقة الوزاعي، وتوجهت لسكنة هنري شهاب، وهالقوة كانت القوات اللبنانية. وعلى شمال السكنة كانت القوات الاحتلال الإسرائيلية متمركزة عم بتقوم بعملية رصد ومتابعة مخيم صبرا وشتيلة. بيقول الأشخاص اللي كانوا شاهدين على مجزرة صبرا وشتيلة إنه دخلت المخيم دبابة إسرائيلية تقدمت بالشارع الرئيسي للمخيم ورجعت لورا، وهالتقدم كان ليشوفوا إذا في مقاومة داخل المخيم، وبالفعل الدبابة ما تعرضت لأي إطلاق نار. دخل على المخيم 3 فرق، كل فرقة متكونة من 50 مسلح، وبدأ المسلحين يقتلوا المدنيين من دون شفقة ولا رحمة، بالإضافة للاغتصاب والسرقة والنهب، لدرجة قام مسلحين القوات والكتائب بقطع أيادي النساء حتى يسرقوا الذهب منهم، وبدأوا يخلعوا أبواب بالمنازل ويقتلوا الناس بقلب بيوتها من دون ما يحكوا ولا كلمة. والأمر بدل على تنفيذ الخطة بإحكام. اليوم الثاني استمر بارتكاب المجزرة بحق الفلسطينيين واللبنانية وكمان جنسيات تانية كانت داخل المخيم. الحركة حوالين المخيم كانت طبيعية، وما حدا كان يصدق انه عم تصير مجزرة داخل المخيم، لأن العناصر الكتائب والقوات كانوا عم بيستخدموا بالمجزرة أسلحة كاتمة للصوت وسكاكين. مع بدء وصول الجرحى والشهداء لمستشفى عكا وغزة بدأ الحكي عن الجرائم، وبدأت الناس تهرب لمحيط مستشفى عكا على أساس أنه المستشفيات آمنة، ولكن اجت فرقة من القوات اللبنانية وقامت بعمليات قتل واغتصاب. بقول الكاتب البريطاني روبرت فيسك بكتابه ويلات وطن: بعد دقائق شفت الموتى منتشرين بكل مكان، والقاتلين هن رجال الميليشيا المسيحية يلي سمحت لهم إسرائيل يفوتوا على المخيمات. كان الدم بعده رطب، عدينا 100 جثة ووقفنا عن العد. الجثث كانت للنساء والأطفال والمسنين منتشرة بالزواريب. بقول الكاتب: شفنا طفلة عمرها 3 سنين على الأرض مثل كأنها لعبة، ثيابها كلهم دم ورمل ووحل، وشفنا مرة حاملة بنتها بحضنها والرصاص مخترق صدرها والبنت بإيدها مقتولة. وتبين أنه كان في حدا عم بيحاول يطعن المرأة ببطنها مثل كأنه عم بيحاول المجرم يقتل الجنين اللي بقلب بطنها يلي بعد ما شاف النور. بيقول الرئيس السابق أمين الجميل بخلال إحدى المقابلات أنه بعد قتل بشير الجميل كان في ضياع بقيادة الكتائب، وأنه الموساد الإسرائيلي استفاد من هالأمر، وصار في اجتماع بينه وبين إليح بيئة يلي نفذ العملية مع عناصر متفلتة. مع عناصر في القوات اللبنانية كلنا مين؟ مش سر تاريخ يعني ما إليح بتذكر. بيقة ومين؟ يمكن في إليح بيقة اللي هو أساسي بيناتهم، هو كان مسؤول عن جهاز المخابرات. بعد مجزرة صبرا وشتيلة شكلت إسرائيل لجنة كهان وعاقبت بعض الضباط، وتم تأخير ترفيع البعض منهم، وتم توجيه الانتقاد بشكل مباشر لشارون. أما بلبنان الرئيس أمين جميل كلف المدعي العام أسعد جرمانوس بفتح تحقيق عن المجزرة، وبقى التحقيق سري، وبالأخير طلع المجرمين مجهولين. تعتبر مجزرة صبرا وشتيلة من أبشع الجرائم بالعصر الحديث، يلي صارت بظل صمت عربي ودولي. إسرائيل خططت والكتائب والقوات نفذوا، وبهالمجزرة سقط 3000 شهيد وآلاف الجرحى، ومعظمهم من النساء والأطفال والمسنين. بيقول أحد الشهود: حتى الحيوانات ما سلمت، بل قامت الميليشيات بذبح حصان كان موجود بالمخيم. كيف بتشوفوا مجزرة صبرا وشتيلة؟ وهل المخطط والمنفذ مبرر له ارتكاب جريمة بهالحجم بحجة اغتيال